السلام عليكم. Alors مورايا لهيه سبته، جهة اخرى، وهاد الشباب هادو من هاد المقرر بهم اللي قال لك نهار 15 في شهر 9 غادي يدخلوا ان شاء الله للسبته. Donc تلاقيت معاهم في الطريق، جوج قاصرين وواحد كبير. حاولت نقنعهم ونفهم هما déjà علاش باغيين يمشيو يديروا هذه العملية اللي ديال الناس اللي تغرر بهم حيت كيبقاو شباب. سمعوا معايا اش غادي يقولوا. علاش باغي تمشيو؟ اش غتصوبي؟ وضعيه. وشكون قال لكم يلاه راه كاين شي حاجة؟ غتشوف فيديوهات. في الفيديوهات. ودابا غترجع لداركم ولا ما ترجعش؟ رجع. جوج وليدات. قلتوا الاخوان، فيديو يقدر يخرب لنا امه. فيديو معايا واحد الشاب هو كبير في عمره 26 عام. انت منين؟ ما بغيتش نبين وجههم حيت انت من كازا. خدام، كتقرا، اش كدير؟ عندك شي ديبلومات؟ كيف كاين عندك الالومنيوم؟ وعلاش بغيت تمشي؟ باش نصوفي راسي، نصوفي مالي الدار، نمشي. شكون قال لك راك يلاه غتدخلوا؟ الفيديوهات راك في تيك توك، في انستغرام، في فيسبوك. شنو؟ شي واحد 15 نهار. شنو نهار 15 اش غدير؟ شنو عندك عارف شي غتدخلوا كلكم. ودابا هو انت ترجع ولا الريح ما كتسمعش مزيان؟ واش كاين؟